90% يخفون رجال الدين ويكذبون. تصور والله العظيم يكذبون إلا من رحم الله، والله يكذبون، موجود. قال لي لعلك عملتها بالفوتوشوب. ثم بعد ذلك بعد نقاش وكثرة شتائم من قبله قال إني أعتذر صاغرا، هكذا قال. ما الذي وضعك في هذا الموضع؟ ما الذي جعلك تهان هذه الإهانة؟ ما الذي جعلك في موضع الإهانة هذا أمام كل الناس؟ أهنت نفسك بالكذب، الكذب ثم الكذب، أهنت نفسك بالفجور، بالشخصنة، بالإساءة، إلا أنك خرجت عن توفيق الله. قاتلكم الله، شلة متعصبين، عصابة. على فكرة لماذا هو ممكن يقول فوتوشوب وما فوتوشوب؟ لأنه هو يفعلها. ماذا يقول هذا المدلس؟ ليش أنا سميته حمار؟ يتلاعب بدينكم. هذه فضيحته التي للأسف أخزى بها نفسه أمام الروافض، للأسف. يا مدجنة يا سفلة، شابت لحيتك يا ولد. مالك وليد مالك؟ يعني أنت لهالدرجة أحمق وليد؟ يعني الحماقة وصلت فيك لهالدرجة؟ أخلاقه مع الروافض يعني أخزى نفسه، لكن التصابي والفجور والنفسية السيئة تؤدي بالإنسان إلى مثل هذا. إيش راح عمل؟ واحد رافضي ليس مسلما، وليد يقول إنه بلغ عن قناتي، أي قبل مدة. وعلى فكرة لحد الآن يمكن المنشور موجود على قناتي، حينما نشرت ادعموا وليد إسماعيل، شاركوا في قناتي، اشتركوا فيها وكذا. يقول رافضي بلغ عن قناتي وسكر لي القناة وعملت قناة احتياطية ودعمنا قناته الاحتياطية. كنت واحد من الداعمين على الأقل. ليش؟ لأني كنت أظن به خيرا، كنت أراه يدافع عن الدين. ما كنت أعرف أنه إنسان بهذه الأخلاق التي لا تشرف أي مسلم، أخلاق لا تشرف. قال الرافضي بلغ عن قناتي وأغلق لي القناة وحذف لي فيديوهات. ثم بعد ذلك الرافضي قال لا أنا ما بلغت. قال وليد إسماعيل أباهلك عليها. أجى الرافضي قال أين أدلتك؟ فراح وليد عرض إيميلات على أساس أنه جاءته من يوتيوب تقول له إن الرافضي هذا هو الذي بلغ. ولكن سبحان الله، الله كشفه، لأن الله سبحانه وتعالى لا ينتصر له بالتزوير. الذي ينتصر لله سبحانه وتعالى لا ينتصر بالتزوير، لا ينتصر بهذه الأفعال السيئة المسيئة للإسلام والمسلمين. فكان تزويره ليس مكتملا، زور في أجزاء ونسي أجزاء أخرى تكشف أنه مزور. ثم بعد ذلك اعترف بها. والله أنا حتى أيام قليلة كنت أظن أن الرافضة هم الذين يكذبون عليه، وما كنت أتخيل أبدا أنه فعلا يفعل ذلك. لكن لما وجدنا فجوره مع المسلمين قلنا لا، أكيد له هذا سابقة، يعني خلينا نشوف. هو بلسانه، طبعا هذه محادثة ومصورين يعني المحادثة فيديو وكذا، لكن بلسانه هنا يعترف، يقول لأجل العناد هو زور. المسألة دخلت في عين، وتذكرت ان الودن من طين ودن من عجين، وان هو هرب من المناظرة وما رضاش يرد على المباهلة بتاعتي وما رضاش يرد بتاعي، ولا كأني انا اصلا موجود وخلاص على كده. يعني يريد أن يباهله وهو مفتري، وغفل الشيعة كلهم في الموضوع وخلاص على كده. طيب تمام، فالمسألة دخلت في عند، فجي أخ دخلت بعند، لأجل العند يكذب ويخرج صورة المسلمين على أنهم هكذا. كمن كذاب تافه رويبضة. بحكي الأخ كده على الوضع وبتاع، فقال لي بص في طريقة كذا بتتعمل كذا كذا كذا، تعالى أعملها لك. اتفضل اعملها لي. أنا بصراحة أقسم بالله الذي رفع السماء بغير عمد، أنا حلاف مهين. أصلا كنت هطلع وحتى كتبت بوست وقلت إن الحق أحق أي يعني اعتذر نزول فقر المغرب. قال المهم الأخ بصراحة يعني كلمني مش روافض ومش عارف والحكاية والرواية. واحد أقنعه أن هؤلاء روافض. طيب روافض أنت ترد عليهم ونرد عليهم ونبين خزيهم، لكن ليس بالكذب، ليس أن نكذب عليهم ونزور لكي نكون فتنة لهم. يعني الروافض عندما يرون هذا المتصدر للرد عليهم بهذه الأخلاق وهكذا يفعل، والاعتذار هيكبروه هيعملوه ويسووه خلوه في طريقة كذا. فالمهم أخذت مشان ما يكبروه، وقعت بشر أعمالك، أردت أن لا يكبرونه فأسأت الطريقة. وقمت جاي اتعامل ديت، وقمت طالع فعلا في بث مباشر وقمت قايلها على اساس ان هي المساله عند وملهاش علاقه اصلا لا بدين ولا اي حاجه. المساله طبعا ليس دينا، طبعا العند يؤدي به الى فجور،
يؤدي به إلى تزوير. تذكرت البتاع ده، قلت بصراحه هيخبط دماغه في اقرب حيط، فقمت جاي عامل البث وقمت جاي عارض ديت، واللي حصل بقى بعدها حصل. طيب انت ليه عرض إيميلات مزورة. ما طلعتش بقى اعتذرت؟ لان المساله اصلا هي مساله كلها عندي في عندي. ولم يعتذر لأن المسألة عنده. هذه أخلاق مسلم؟ هذا داعية؟ المسألة كلها عندي في عندي، ملهاش علاقة بأي حاجة تاني خالص، عندي في عندي. فأنا قلت هو يطلع يعتذر على كذبه في المناظرة وهروبه من المناظرة، وأنا أطلع أعتذر على الإيميلات، وما عنديش أي مشكلة إن أنا ما يعتذر عن كذبه حتى الآخر يعتذر عن كذبه. اعتذر. واقرب حاجه عندي دايما اقول لو انا كنت غلطان انا بطلع اقول اسف، لكن المساله كلها هي دخلت في مساله عند. القصد من هذا ان اريكم ان تاريخ هذا الانسان الذي والله نحن ما كنا نعرف بهذا، نحن ما كنا نعرف ان هذا انسان فعليا اخلاقه ليست اخلاق تعبر عن انسان سني حقيقي. فيش فايده. ليست أخلاق إنسان يحترم، فلأن هذه أخلاقه يأتي ويتهمني أنا لا أريد أن أبحث عن خزاياه أو عن خزايا أكثر له، لا أريد ذلك ولا أحب ذلك، ولو أحببت لفعلت، لكن يكفي، عيب عليك، اتق الله سبحانه وتعالى، كف شرك عن المسلمين يا رجل، اتق الله في نفسك. أخزيت نفسك أمام الروافض، أخزيت نفسك بنفسك، وأخزيت نفسك اليوم أمام أهل السنة. ماذا تريد أن يبقى لك؟ الناس دي ما عندهاش أي عقل خالص. أنت تضيع نفسك يا وليد. أي إنسان يساوي بيني وبين هذا المفتري ويقول توقفا، هذا والله عندي مثل ذلك الفجر ولو كان أقرب قريب. أي إنسان يراسلني في مثل هذا ولو كان أقرب قريب ويساوي بيني وبين هذا الفاجر، والله إنه عندي مثله، يعني هو يفجر ويهاجم ويفتري وكذا، فإذا دافعت عن نفسي يأتيني أناس يقولون توقف، كفا عن هذا، أنتما تفعلان كذا، أنتما تنفران، أنتما تفعلان. الذي يقول هذا هو خصمي أمام الله سبحانه وتعالى.